عليكم، مرحبا بكم في حصة حلوة الحباب. معكم الشيف سامية الخضاري. اليوم راح نديرو العرايش. تشوفوا المقادير ونعود. الوغ نبداو العرايش يولوا كل عيد وكل موسم ونعاودوهم ما نعياوش منهم، لانه كاين عرايس جداد، كاين بنات كانوا يقراو هذا وين تليبيريو بور لا كويزين لي غاتو. نعطيكم طريقتي وان شاء الله تعجبكم. رايحين نبداو في لاباط. على بالكم العرايش فيها لاباط، لا فارس والطليه. هنا عندي 3 كيلات فارينه نحطهم لا ميم ميزور. تما كيله تقدر تكون كاس، تقدر تكون فنجان صغير، صدق هذيك فو لا بروني طونك ميزور. درت بها 3 كيلات فارينه. نزيد لها نص كيله سكر غلاس. انا نحب لاباط باش ما تجيناش صامطه، تجي بنينه كي ندير لها سكر غلاس. ندير لها لا فاني وندير لها كيله ايدام. الايدام هنا عندي زبده دايبه زائد سمن زائد زيت. هذاك الكاس نعمروه ب3 مقادير تاع هاد لو غرام. نعمل الكيله تاعي فوالا. والناس سمحوا لي لازم نستعمل الايد تاعي باش نحرك بها لاباط ونبسس لاباط ديالي. كي تجي نبسو تما ندخلو اون ايساي دو فيغ رونتري لو غرا، هذيك لا ماتيير غراس في الفارينه ديالنا هكذا. نبسوها مليح. انا الزبده تاعي والسمن ذوبتهم وخليتهم يبردوا. يفو جامي ديروا الزبده سخونه ولا السمن سخون هكذاك سور لا فارين، باسكو راح يجوا فيها دي غرومو وما تشربهاش بيان لا فارين ديالنا هكذا. ونكملوا. هنا عندي خليط ماء وماء زهر. نقدر نقول لكم كاس، نقدر نقول لكم نص كاس سولون لا كاليتي تاع لا فارين اللي تشرب هكذا. نبدا نبل بشويه الماء ماء زهر ديالي ونعجنها. يفو با ترو لا بيتريغ لاباط تاعنا باسكو راهي مبسه، نسحقها برك تتلملي. ونزيد اشاك فوا نزيد كميه من الماء والماء زهر ديالي. تقدروا ديروا ماء برد اوسي، يجي مليحه، تجي تريح مليحه فوالا. انا نزيد كميه من الماء زهر ديالي. كيما هاد ليطاب ما نقدروش نديروها في الغوبو، لازم نتوشيو لاباط ديالنا باش تعرفوا لا خصها الماء ما خصهاش. كي نجريوها بزاف بوغ لا غاترابي وكي تجي ناشفه تانيت ماشي مليح تانيت لاباط، لازم نعطوا لها حقها تاع الكغا ولا تاع الماء. نزيد لها الماء ونسيي نلمها هكذا. هنا نحس بلي بدات تشد روحها لاباط ديالي. نزيد لها شويه برك لو طون لي تلاملي في الجناب فوالا. كيما هاد لاباط سي اون بات دو باز بور لي غاتو تاعنا تاع العياد، التشارك مسكر، لي براسلي اوسي. هنا لاباط تاعنا وجدت. نخليها تريح ماكسيموم، 30 مينوت ونولي نخدمها كوم تو لي بات اللي نوجدوهم فوالا. نلمها اون بول، نفيلميها ونوليو بعد الفاصل. نبداو نهضروا على لا فارس راح نديرها 100% بيستاش، تسمى العرايش تاعنا وغو بيستاش. هنا عندي 2 كيلات تاع البيستاش، ولا ما عندكش وجاك غالي على بالي مع شويه راهي لها شيرتي د لا في، تقدري ديري كيله لوز مملوط وكيله بيستاش. هنا عندي 2 كيلات، عندي نص كيله سكر كريستاليزي. ندير مغرفه زبده دايبه ابي بخي هكذا. ونكمل نلمها بالماء زهر. هنا نرمي بشويه ونشوف. لا فارس لازم تجيني شاده روحها ما تجيش جاريه فوالا هكذا.
تحبوا ديروا بالكاوكاو ديروها باللوز. انا جو لي سورتير باسكو العرايش بزاف ناكلوهم باللوز جو لي شونجي نديروهم بالبيستاش ولكم الاختيار. جوست ان غو. نكمل المزهر ديالي شغل يقعد هكداك صابليه. يفو با ترو اسبرجي دو بيستاش ديالنا. فوالا لا فارس تاعنا هاي واجده. لا بات ديالي راهي واجده. جو لا ريبرون. جبت شي البات تاعنا مي واش اللي تقدروا نتوما ديروا تفارينيو لو بلون طرافاي ديالكم. من احسن نستعملوا هاد اللاستيك الشفاف ديالنا. ناخذوا لاباط تاعنا نديروا شويه فارينه با ترو. كاين اللي يدير العرايش دي بول تقدروا تفورميو دي بول و 30 غرام هكذاك ومن بعد تحلوهم لا فورم اغوندي. انا حبيت اليوم نعطيكم طريقه تاع اللي تقطعوها دائري تجيكم سهله. نقطعها ابوبخي 3 ملم لانها رايحه تنفخ شويه في الفوغ. يعني ما تنفخش بزاف مي رايحات كي طيب لي. هنا لاباط تاعي ما ريحتش سوفيزامون وهي كي ما تريحش تجينا لا سيرفاس تاعها شويه مشقوقه مي بو امبورط. من بعد مع الطليه ماهيش حتبان. فو با ترو سافولي. فوالا انا عندي لومبورط بياس تاعي رقم 9. تحبوا نتوما اللي تحبوهم صغار العرايش صغار بلا كبار صافا. هكذا نقطعوهم بشكل دائري. هكذا نابلاطيهم شويه جوست باش يشدوا لا فورم. ناخذ كميه من لا فارس ديالي نعمل على شكل تي. ما لازمش تكون لا فارس تاعنا خشينه بزاف وما لازمش تكون رقيقه اوسي. هكذا على شكل تي. نزيد لها لوطخ بو. هنا ما كان له نستعملوا البيض ولا باش تشد لنا باسكو لاباط تاعنا طريه. ونطلعوا الجناب توجور اون فيكسون. كي شغل راح نديرو ان تريانغل نغطيو بيان لا فارس ديالنا. نغلقو باش ما تنحليش بوندون لا كويسون. هكذا ما تخافوهاش هاي الشكل تي. هكذا نقلبوها. نسيو نفاصونيو بيان لي كورن ديالنا ومن بعد على شكل عقارب الساعه دوروها هكذا. شدوها هذه تروح منا لتحتانيه تطلع والاخرى تتبعها باش تجي على شكل عرايش هكذا. نخليوهم هي من الاحسن نخليهم ينشفوا واحد الساعه هكذاك باش طيبوهم باش يشدوا لا فورم ديالهم. هنا حطيتهم في سنيوه فاريني. نتوما تقدروا ما تفارينيوهاش باسكو لاباط تاعنا ديجا مبسه. نعاود نابلاطي شويه لو سيركل ديالي. ناخذ كميه من لا فارس تاعي تاع بيستاش توجور اون فورم دو لا فورم تاعنا تي هكذا. نعاود نشدو لا فورم تاعنا تاع لو تي هكذا. ونجيب الجناب نطلعهم
اون كروازي هكذا، ونسيو نغلقو بيان العرايش تريونغل ديالنا، صدق العرايش باش ما تخرجناش لابارت هكذا. فوالا نقلبوها، نسيو باش نفيزيونيو بيان لو تريونغل ديالنا هكذا، ونروحو نجيبهم دو كوتي هكذا لي كورن تاعنا اونفون هكذا لي كورن. هي باش تجيكم سهله تشدوها بانسي، وهذا تجيبوه منا، لو دوزيام كورن تجيبوه لهنا ولوطر تجيبوها لهيه، تسمى باش تجي على شكل عقارب الساعه. فوالا كاين اللي يحبهم كبار من هذا، تكبروا برك لو سيركل تاعكم نيميرو 10 وبيان نيميرو 11، وهي مع الطليه تزيد تبان شابه هكذا. انا نحطهم يطيبوا في الفرن على درجه حراره 160 درجه، يبياطوا برك ما يحمروش بزاف، ونخرجوهم يبردوا باش نوجدوا مع بعض الطليه ديالنا. بعد ما طابت الحلوه ديالنا نخليوها تبرد او موا 1 اور 1 اور دمي، ناتاكي اون فا اتاكي الطليه ديالنا. الطليه عندنا البلون تاعنا هاوليك، نزيد له جو تيترون مغرفه مزهر، مغرفه زيت بدون ذوق باش ما تجيناش الطليه افيك ان غو. نحركو هكذايا، نزيد لها الشربات. الشربات تاعي كنت وجدتو ديجا، كيلا سكر كيلا ما، تحطوهم يغليو بوندون 15 مينوت، ومن بعد يعقد يبرد، خليوه يبرد، نحيو منه فنجان تاع اتاي نحطوه مع الطليه. يا بليزيور غلاساج، كاين غلاساج رويال بلون دوف والسكر غلاس وجو تيترون، كاين اللي بالحليب اوسي، كاين بليزيور. هنا نبدا بشويه، انا السكر تاعي لي تاميزي تما صيرته باش ما يجونيش لي غرومون، ونحط بشويه السكر ديالنا ونحرك بشويه. بكري كاين دي جون اللي يديروا بالباتور، الباتور يدخل لي بزاف الهواء، الطليه تاعنا يجوني فيها دي بول دير، alors il vaut mieux travailler avec la spatule. à fur et à mesure نزيد السكر ديالي هكذا ونحرك، نسيي نحرك بيان باش يذوب لي السكر غلاس ديالي. فوالا كاين دو انا جبت لي كولورون فيغ باسكو كي درت لا فارس بيستاش حبيت ندير لها لا كولور فيرت. نتوما تحبوا تخليوها نوتر هكذاك بيضه ما عندهم حاجه تجي شابه تانيت. وفي العيد كثرتها يديروا العرايش لا كولور فيرت ولا الغوز اللي يمشيو بزاف، دوك خرجوا الالوان عديده ونا تالمون لو شوا ك حصلنا واش نديرو. نزيد السكر ديالي هكذا بشويه. كاين طليه توجور الحبه الاولانيه هي اللي تعطينا العبار، ولا سالت الطليه بزاف تما خصها سكر غلاس، ولا جات ثقيله نقدروا نجريوها بشويه ما زهر، يعني حنا نتحكموا في الطليه. فوالا هنا راني نشوفها خصها شويه سكر غلاس. فوالا الكولورون نديرو اون ديرني. فوالا الطليه تاعي هايليك. دوك هنا على دان كوردون نسيي ندير الفيغ ونشوف لا كولور اللي حبيتها. هنا عندي كولور جيل، تقدروا ديروا لا كولور بودر. هكذا يجي ان بو فيغ هكذا. ما تخافوش هاد لا كولور باسكو ابري اون فا نيطاليو لو ناكري هذاك لو بريون اليمونتير، تما راح يقتل شويه هاد لا كولور تجي فيروزي كما يقولوا. سي ان بو فيغ. فوالا
نعطيكم نصيحه، انا عندي كولورونجيل ولا عندكم بودر يفو لي ديلوي في الزيت، مغرفه زيت حطوا البودر تاعكم وخليوها باش يطلق تري تري بيان هذوك لي غرانولي ما يقعدوش كامل فيه. فوالا هاو لو فيغ ديالي اللي كنت حباتو هكذا، ميم الطليه تاعي ثقيله هاي مليحه. فوالا نجيب حبه عرايش تاعي. انا عندي كل واحد واش كيفاش يطلي الحبه ديالو، كاين بكري اللي يغطسها في الطليه ويخرجها، كاين اللي تروح نصها في الطليه، كل واحد كيفاش. انا نحب نستعمل ايدي ولكم الاختيار. هكذا نشد الطليه ديالي ونروح على الكامل الجناب ديال العرايش ديالي، سورتو لي كورن. هي البروبليم كامل في لي كورن تاعنا كي ما نطليوهمش بيان. هكذا ما نخافوهاش و لا بروميير فوا سي سور و نتعلموا افيغ ا ميزور نتعلموا. فوالا هكذا اون اساي نعمرو بيان لي كورن ونهزو يدنا اون ميم طون باش لا الطليه تحبط كامل على الجناب. فوالا هكذا كوم نهزو شويه يدنا et on va la déposer في la grille. فوالا هكذا نكملو مع بقيه العرايش ديالنا. هنا قبل ما تنشف لي الطليه ديالي ندير لها الوردات ديالي. هادوما لي سي دي بوكي لا ينباعوا، تقطعوهم ينباعوا دي افيك دي تيج، نتوما تقطعوهم وتحطوهم دو كوتي هكذا. انا حبيت فضلت نديرهم بلاغجونتي بور كاسي الفير، عندي ديجا واجدين بلو فير، ولكم الاختيار. تقدروا ديروا لا فورم تاع لا بات داموند اون مول اللي تخدموها في المول. فوالا نستناو الطليه تاعنا نكملوا بقيه العرايش ديالنا ونتلاقاو بعد الفاصل. العرايش تاعنا بيستاش هاهم ليك واجدين. بعد اللي نشفوا طليتهم باللماعي الغذائي، درت لهم لي دراجي لو بوكي فير، وان شاء الله تسيوهم هاد العيد وينحطوا في الطوابل تاعكم. ويعطيكم الصحه، نتلاقاو في عدد قادم من حصه حلوه من حلوه الحباب. شكرا.